حب الوطن ماهوش كلام يتقال بالفم. كيف تحب بلادك لازم تحمي أراضيها وما تنساش اللي شقاو عليها. من روحك تعطيها، تخاف عليها وتصون ماليها. حب الوطن هو عدوى في قلوب التوانسة الكل. هو الوطنية، هو كيف تفدي حياتك لأرض غالية، أرض وكلت وشربت وكبرت وما تكبرت، أما خليت لك وصية، وصية لكل تونسي بطريقته يكافح عليها.